سلام سلام زينات، واش راكم؟ عسلامتكم ومرحبا بكم معنا في هاد la nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم، vous allez remarquer que راح نهضر معاكم directement. Ça fait très longtemps ما درتش une vidéo هكذا نهضر معاكم directement، toujours c'est avec une voix off. Alors توحشت نهضر معاكم. اليوم ان شاء الله la vidéo تاعنا راح تكون donc مشتريات للمطبخ، quelques petits achats، ماشي حاجة كبيره، شوية déco، شوية مواعن. ان شاء الله تستفادوا من هاد المشتريات. انا en tout cas j'ai trouvé que واش شريت يعني حاجة شابه و pas vraiment cher، donc حبيت نبارطاجيها معاكم. يلا tout de suite راح نشوفوا اول حاجة اللي شريتها. شريت هدايا البنات، هدايا l'infuseur تاع لاتاي ولا تاع واسمها la tisane ولا اي حاجة تحبوا تنفوزيوها. donc ديروا هذاك الشيء اللي راكو حابين تنفوزيوه لهنايا وتحطوا في الكاس تاعكم، voilà، باش ينفوزي وتشربوا une tisane propre ما فيهاش يعني هذاك تخش ولا هذا. le prix تاعها 25000. كانوا بزاف اشكال هنايا، كاين وين كانوا des macarons، كاين هادوما هكا des gâteaux et tout. المهم y avait بزاف يعني انواع واشكال اخرى. البنات خديت هادوما les moules تاع الكيك، بصح وشنو صغيورين، شوفوا كيفاش دايرين، vraiment شوفوا على حساب اليد قدماش. هادوما c'est pour faire des mini cakes salés ولا sucrés. المهم شابين بزاف بزاف، زوج يرفدوا قيس يعني واحد كبير. donc voilà، ديري la quantité تاع واحد كبير وتقسميها على زوج هكذا، مثلا واحد vanille، واحد choco، واحد citron، واحد orange. يجوا شابين بزاف في الشكل تاعهم، عجبوني، c'était très mignon، donc خديتهم. هذا السعر تاعهم 45 الف الواحد. شريتهم من واحد الحانوت يبيع الاواني جاي في دالي ابراهيم البنات، والله ما على بالي اسمه شنو. donc انا خديت كيما راكم تشوفوا لهنا، خديت منهم زوج، voilà، شابين بزاف عجبوني، donc خديتهم، voilà. واش تاني؟ alors خديت pour la dé نكملوا معا بعد نجوزو la déco. Alors خديت هاد المنظم البنات، voilà، هاد المنظم normalement راكو شايفينو، هدايا ينظموا فيه المقالي، ينظموا فيه الغطاوات تاع les cocottes، تاع les marmites. المهم soit تحطوه بهذا الشكل يعني هكذا راقد، voilà، ندور لكم شوية هكذا، voilà، soit تحطوه هكذا وتستفوا فيه بهذه الطريقه، soit توقفوه، voilà، وتحطوا المقالي تاعكم هكذا بهذا الشكل. انا دوك نشوف الاستعمال تاعو على حسب le placard تاعي كيفاش يجي ان شاء الله، ونشوف كيفاش راح نستعملو. voilà، هاوليك كيفاش داير، ها هو. هذا السعر تاعو وقيله 100 و 110 الف. هذا شريته من Family Space البنات، voilà. هذا وقيله si j'ai bonne mémoire يدير 110 الف. كان كاين في اللون الاسود، في الذهبي، وهكذايا في ال cuivre. انا j'ai préféré ناخذ هكذا cuivré، جا شباب، جا شباب، نعم جا شباب كثر. voilà، انا هكذا اللي عجبني، donc خديتو. قلت لكم والله ماني ثابتة vraiment على le prix، mais normalement 110. حاجة واحدة اخرى اللي خديتها البنات هما هادوما للديكور. على كل حال جايين en ardoise، normalement غنيين عن التعريف، كامل رانا شايفينهم، اللي يجوا هكذا على شكل fourchette، cuillère وهكذا. bon الشكل تاعهم شباب بزاف، très classe، انا عجبوني en tout cas. جايين في اللون الاسود، donc يعني يجوا vraiment شابين في la cuisine تاعي مع ال galaxy الكحل، donc شابين بزاف. انا خديت donc لهنايا la fourchette، خديت تاني alors le couteau، voilà، تقدروا تاخذوه بالوحدة ماشي شرط تاخذوه هكذا ثلاثه. خديت le couteau وخديت la cuillère، voilà، هامليك كيفاش يجيو شابين، الشكل تاعهم شباب بزاف بزاف. يتعلقوا ب des crochets دايرين فيهم هكذا من اللور des crochets، sauf que انا البنات ماشي راح نعلقهم من هاد les crochets parce que جني وجن اني نثقب الحيوط، donc راح نعلقهم ب scotch double face. هما à la base البنات normalement يتعلقوا ويجوا اجمل في البلاصة هادية اللي ما بين يعني la plaque و la hotte، تماك اللي يجوا يعني vraiment idéalement هذيك هي بلاصتهم. بصح البنات انا ما علاباليش علاش ما شكيتش راح نحطهم لتما، راح نحطهم ailleurs parce que هذيك البلاصة تتوسخ بزاف ونهاكم هي معمره بالزيت وانا كل يوم نغسلها تقريبا، donc ils vont vraiment me déranger. الا كان حطيتهم لتما رايحين يتوسخوا دائما، يعني ممكن نجي ننظف هذاك المكان رايحين يديرونجيوني، donc نفضل اني هذاك المكان pour le moment نخليه فارغ حتى ان شاء الله نشوف واش نحط فيه، حاجة تكون plus pratique، يعني تتنحى facilement وترجع facilement، ماشي كيما هادو اللي راني معوله نلصقهم بال double face، donc je pourrais pas les enlever يعني دائما. Donc هادوما normalement راح نحطهم نعلقهم تحت la télé تاع la cuisine، راح يجوا تما شابين protégés ما يتوسخوش et tout. هادوما السعر تاعهم 62000 للوحده، voilà، 62000 للوحده. عاملك نوريكم les détails تاعهم، voilà، ها هما كيفاش يجوا من التحت. هاوليك هدايا le couteau، يجوا معاهم هكذايا هاد les petits sachets هكذا يتعلقوا، voilà، كيما قلت لكم كامل فيهم des crochets من اللور. Mais انا ماشي حنا يعني نتقب الحيط ولا pour ما décrocher، راح نعلقهم juste ب double face parce que هما خفاف، يعني يشدوا ب double face très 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 facilement. Voilà. حاجة واحدة اخرى اللي شريتها، العلاقة هذه، شوفوها لي شحال شابه. C'est vrai que ال prix تاعها كان vraiment cher، ما نكذبش عليكم، خلصتها 110,000 ولا غير حسيت روحي بلي شريت حاجة غاليه، mais عجبتني بزاف بزاف بزاف. شباب هذا vraiment عجبني بزاف، يخرج exactement مع les couleurs تاع la cuisine تاعي avec هكذا une petite plante، المهم tout ce que j'aime، donc ما قدرتش ما نشريهش. هاوليك الشكل تاعها البنات، شباب بزاف بزاف. صح غالية ولا غير غاليه، 110,000 normalement ال prix تاعها، ولا غير normalement ما يديباسيش 60,000 ولا، mais bon voilà، هاوليك شابه بزاف، عجبتني grave grave. Voilà، نحطها هنا باش تقعد تبان. Voilà. واش خديت تاني pour la décoration؟ خديت هادوما les petits cactus، راهم يعني vraiment شابين بزاف و super tendance هاد le genre de déco. هاي ليك هاد le petit cactus كيفاش جاي، هاوليك صغيور هدايا، شوفوا على حساب اليد. هدايا شريتو 55,000 من واحد le magasin de déco في دراريا. Voilà، هاوليك هدايا. وشريت له خوه الكبير، دوك نوريه لكم. هاوليك خوه الكبير كيفاش جاي. خوه الكبير par contre شريتو من ماسيكا في دراريا toujours، d'accord. هذا هاوليك السعر تاعو مازال فيه، يدير 95,000. Voilà، هاوليك الشكل تاعو. Voilà، شابين بزاف، هايلين شابين. ان شاء الله نحطهم في la cuisine فوق une étagère ولا دوك نشوف لهم ونحطهم ونوري لكم اكيد ان شاء الله. حاجة واحدة اخرى اللي شريتها البنات، يبقى هاد المغرفه. Bon، هذه ما فهمتش علاش نوريها لكم parce qu'elle est simple على كل حال، mais bon، puisque وريت المشتريات حبيت نوري كلش. هذه تاع les gâteaux، voilà، elle est toute simple، ولا غير حتى السعر تاعها نسيتو complètement. هذه شريتها من الجرف، ولا غير نسيت السعر البنات، ولا غير بالك 25 ولا 50، ما شكيتش 50,000، واقيلا 25,000. المهم elle est toute simple على كل حال. Voilà. وشريت pour finir des baguettes chinoises للستوته تاعي، parce que الستوته تاعي تاكل سباغيتي غير ب les baguettes chinoises، ما تحبش تاكلهم ب la fourchette. Donc غلقيت des baguettes chinoises، شريتهم هادوما 10,000، donc هكذا زويجه ب10,000. Voilà حبوبات، هذا هو اللي كان الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى من كل قلبي انه يكون عجبكم واستفدتوا من هذا الشيء اللي شريته وخديتوا منه افكار. قولوا لي ان شاء الله، وراني نستنى في التعليقات تاعكم على احر من الجمر. قولوا لي est-ce que عجبكم واش شريت، ما عجبكمش، est-ce que استعملتوا كما لازم ولا. المهم اعطوني افكار ربما ان شاء الله نعمل بها. انا نضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو قريب جدا في الايام المقبله. D'ici là، اللي راهي حابة يكون عندها اتصال بيا ولا انها تشوف لقطات من يومياتي، ما عليها غير تنضم للصفحه تاعنا تاع انستغرام مريم لايف ستايل، لاني كل يوم البنات نحاول ندير des stories، des reels، donc لتما اكيد حبوباتي رايحين يتلاقاو بيا tous les jours pratiquement، ونشارك معاهم ان شاء الله كل يوم حاجة جديدة باذن الله. Voilà حبوبات، انا نقول لكم ان شاء الله الى الفيديو المقبل. D'ici là تهلاو لي بزاف بزاف في رواحتكم، تبقاو على خير و bye bye يا حبيبات قلبي.